الأسبوع الماضي بدأنا ببناء أسقف معلقة إضافية لبيتنا اللي عم نبنيه بنفسنا، وهي خطوة مهمة جداً لحماية جدران البيت من المطر والشمس. كانت مهمة جديدة وكان لازم نتعلمها قبل تنفيذها مثل باقي المهمات السابقة، وقدرنا نبني أول جزء وفهمنا كيف حيستمر العمل. وهالأسبوع خطتنا ننجز أكبر جزء ممكن من الأسقف المعلقة، والتحدي حيبدأ لما توصلنا رياح شديدة بسرعة 100 كيلومتر في الساعة، ووقتها ممكن تصير المهمة أصعب مما نتخيل. هي 7-8. هاي كمان كمان
هلا راح يتغير كل شكل البيت مع هذا الاوفر هانج الجانبي والامامي. بالعاده بيكون مشغول بطريقه مختلفه. البيوت التقليديه الرافترز اللي بركبوهم للاسقف بخلوهم اطول مثلا ب2 فيت وبطلعوهم وبثبتوهم، فبصفي الاوفر هانج جاي جزء من السقف نفسه. شرحت قبل هيك انا ليش ما اشتغلتهم بالطريقه التقليديه، بس مرة تانية هي الفكرة انه احنا نغلف البيت ونسكره ونعزله بهذا الراب اللي هو مانع الهواء والمطر، وبعدين نركب هاي الاوفر هانجز. لانه الطريقة التقليدية فيها ضعف بهاي الناحية، لانه المكان اللي بيركب فيه الرافتر وبيكون طالع لبرا بضل في فراغ كتير بيعانوا منه دائما كل ضيعان الحم والبرودة من هاي المنطقة. فهذا النظام بلشوا يستعملوه جديد، بس مكلف من ناحية أيدي عاملة لأنه بياخد وقت أطول. وإحنا الأيدي العاملة عندنا متوفرة يعني. عشان هيك اشتغلت بهاي الطريقة أنظف وأدفى للبيت أو انرجي افيشنت أكتر. عم بستنى ام يونان. طبعا ام يونان يعطيها العافية بين يونان وتدريسه وتعمل لنا أكل وتنظيف وتساعدني، فأكيد في عليها عبء كتير، يعطيها العافية. يلا هذا أول مرة عليهم نقط. هذا الجزء من الأوفر هانج أسهل من الجزء الأول. الجزء الأول كان تدربنا عليه، هذا الجزء عم بيكون أسهل وعم بيكون أسرع، والأجزاء اللي بعديها رح تكون كمان نفس الإشي لحد ما نوصل للجهة العالية اللي هناك. هذيك رح تكون شوي مختلفة، لازم نعرف كيف لازم نسويها.
نزلوا فجأة. استنى واحد. استنى استنى إيه؟ لا لسه استنى. ايش بدك تسوي اول؟ شو بدك فيا؟ يلا. طب استنى. لازم من اصل الجنب مقصوص. والله احسنتي يا مدام. احسنتي. هات نسينا نقصه. يلا. جاهزة؟ اها. قديش حكينا؟ 39 وربع. ونص. وبعدين طلعت حكيت ونص. اول شيء وربع بعدين حكيت ونص. 39 ونص. اوكي. بتوصل هلا صح؟ على بالك. والله واهلا وسهلا مدام. أهلا فاتي، خليني أعرف أركز وأنا طالعة. ركزي. اوكي. خلص هاتي ناوليني. والله لو انك بتصوري نقطة نادرة بناشونال جيوغرافيك. ذهب. فينيتو لليوم ولا لسه الجهة الثانية؟ اذا انت بدك فينيتو انا جاهز فينيتو. لا هلا يعني مش تات، انت شو بدك؟ انت شو جا بالك، فينيتو ولا مش فينيتو؟ انا عاوز الربع جنيه بتاعي واروح اروح. معناته بدك فينيتو انسى. لا بدي براغي عادية عشان امسك كمان ببراغي عادية.
اليوم الهواء مرعب، لسه بالليل بدها تشد كمان، هاي لسه بداية بالليل العواصف بتبلش. وانا كنت ناوي، كنت بفكر اني اعمل الاوبرا هانج الامامية اطول من هيك. هلا قرأت بالكورس يفضل انها تكون 12 انش او فيت واحد، ما تتعدى فيت واحد، تحديدا بالمناطق اللي فيها هواء. فانا بقول احنا مش كثير في عندنا هواء. لما صحيت شفت هيك الجو، رجعت عملتها 12 انش بس، لانه هذا الهواء لما يهب بيصير يدفش فيها لانها مثلث هاي المنطقه. الجوانب اذا كانت اطول شوي عادي. الله يسهل ان شاء الله ما يشد اكثر من هيك.
ريح شديد شديد كان سرعة الهواء 100 كيلو متر أتوقع أو إشي زي هيك، مع هبات قوية. ما توقعت إنه يخرب هاي التغليف تبع الشبابيك، لأنه الأسبوع الماضي إجانا شبه تورنيدو وما صار إشي، فتوقعت إنهم بيستحملوا، بس للأسف اضطريت أفتحهم كلياتهم عشان أخفف الضغط عليه، مع أني كنت حاب أبلش أشيل التغليف هذا لما يوصل الشبابيك اللي نفكه ويتركب على أصوله، لأنه مش هيك لازم يتركب فيه له طريقة لتفنيشه وبعدين الشبابيك تركب عليه. تعودنا على الجو، يعني صار جزء من الحياة هون، حتى بنحاول نستمتع فيه لما يكون في عندنا هيك إشي بنحاول نستمتع فيه، كيف الطبيعة عم تتعامل مع هاي الأشياء وكيف بتصير. الحمد لله إحنا الشجر عندنا هون نوعا ما رفيع، لساته لين، فما عم بيكون في عنا أضرار. ولا بالمنطقة يعني كل ما يصير هيك إشي إلا ما نسمع عن ناس وقع عندهم شجر بالأرض، كسر إشي، بوقع على عمدة الكهرباء. بس الأرض هون كانت مملوكة، كل الجبل اللي إحنا فيه تقريبا كان مملوك لشركة خشب، فكل 15 سنة بيجوا وبيشيلوا بقصوا الخشب وبياخدوه بحولوه، بقصوا الشجر وبحولوه لخشب وبتركوها 15 سنة وبرجعوا لها عشان يرجعوا يعملوا منها كمان قطفة تانية. فإجمالا أغلب الشجر اللي عندنا رفيع، فالليونة تبعته بتساعد إنه يتحرك مع الهواء بدون ما يصير أضرار. التغليف تمزع أكتر من منطقة، فرح نرجع نضطر نعيد مناطق منه أكيد. بس رح أخليها لما يوصلوا الشبابيك، ما بدي أرجع أفوت بهذا السيناريو مرة ثانية.
اليوم صبح الجو بارد بارد، درجات الحرارة تحت الصفر والهواء ناشف بيلسع. احنا الخطة انه نركب فاير بليس هون او وود ستوف الطابق اللي تحت، بس الوود ستوف اللي بدي اركبه شوي موضوعه معقد، مش تقليدي، مش زي الوود ستوفز العادية، لانه راح يكون فيه شوية تعقيدات بالتشبيك. ان شاء الله لاحقا بتعرفوا ليش. ففكرت اني اشتري وود ستوف صغير او فاير بليس صغيرة، واركب المدخنة تبعتها محل ما الفاير بليس الاساسية بدها تركب، واشبكها منه بنحرق بواقي هالحطب الموجودة عندنا وبنتدفى. بس باخر لحظة رجعت غيرت رأيي، مع اني لقيت واحدة مستعملة وسعرها خفيف لطيف، قلت بجيبها وبنتدفى عليها، بس غيرت رأيي لأنه فكرت فوق السطح لساته على اندرليمنت، والوود ستوف ممكن إذا الواحد ولع فيها نار شوي حامية زيادة بصير يطلع شرار صغير وبنزل على الأرضية، فمخاطرة كانت إنه نرجع نحرق الاندرليمنت أو الخشب، أو يعني مش إشي الواحد يغامر فيه. وهون امبارح خلصته مثل ما شفتوه. الشغل ممتاز جدا، المساحة جوا تبعت غرفة النوم طلعت ممتازة، أنا كنت متوقعها شوي أصغر تطلع، بس ممتازة طلعت. المساحة هاي راح تكون فقط غرفة نوم، ضايلة نحط فيها خزانة، بس مأجلها شوي لأني ما بعرف كيف الستايل تبعها بده يركب، كيف بدنا نعمله. والشغلة الثانية السكاي لايت رح يجي فوق الخزانة، بدي اركب اول اشي السكاي لايت، بعدين اركب الخزانة، اكون متأكد كل واحد فيهم وين بده يكون موقعه.
عليه. بس مش بس لأنه على الفاضي إيش عملنا؟ جرجير مسكين. بازيلا Stick. What's it? That's a lot of dirt. Even closer. Oh my! كله عروق. بهذا الجو البارد أنسب شغل ممكن نشتغله هو هذا الشغل. بدفينا ومنه بنعطي وقت للخشب اللي ركبناه امبارح وقبل امبارح انه ينشف لحتى نقدر نغلفه ونكون صرنا خلصين اول سقف وجاهزين للسقف اللي بعديه. This isn't not. عيني ايوه. Oh my god! Not again! So just lift it up. Oh no! What is the wind? Keep his decoration. Cactus. Cactus. Leaves. Here's the ramen. أشوف الرمانة حلوة. Here's carrots, أها. grapes, and here's cattail. Here's this pomelo, and then بطيخ. and then this, and then this. Here's the batiq. بس نجيب لنا كيس سماد بقري نفرده على الوجه وجاهزين للزراعة. ونخلي الدجاجات يجوا. الدجاجات راح يجوا ياكلوا لك دود الارض اللي فيها. وهلا والله. I'm done
وهاي آخر قطعة يا مدام. بس تأكد إنها محطوطة صح. مقصوصة غلط. لا. والله قياسها غلط طلع. وهالمرة هاي آخر حبة يا مدام. يلا. هندسة. تغير للبيت ها؟ لسه بيكمل بعد ما نركب الاوفر هاند الثاني. ابصر كيف راح يطلع شكلهم هم هيك هم داخلين جوا بعض. متقاطعين. راح يطلع شيء مميز. بس هذا حلو. جود ويك. يلا نحتفل. تفضل. يلا.